أوجاع وهموم ابتدت من أول يوم فيه تغربت لأني فلسطيني. لك إيه فلسطيني سوري ولا فلسطيني سوري أسمر اسمي. حياتي بالغربة شوهت لي كل رسمي، ضيعت لي أيامي بعيد عن أهلي وأصحابي. عشت بسوريا 15 سنة، تهجرت منها بسبب أولاد الزنا. لجأت على لبنان الشقيقة، كنت متخيل إنن إخواتنا بس إنن أعدائنا بالحقيقة. خي اسمع هالكلام اللي بيحرق القلوب، الوطن العربي فيه 90% عيوب. بدي أحكي عن طفل مسكين سوري الجنسية، إخواتنا اللبنانيين تبرعوا له بالعنصرية، حرموه من العلم بإيدين مرخية، عذبوه شردوه تحت شعار مكافحة الإرهابية. طفل استشهدت أمه من البارد، صار حلمه عقبرة يزرع له وارد. شو ذنب طفل صغير ينضرب لأنه سوري؟ شو ذنب الشباب يلي ما بتقدر تمشي بشوارعكن بسبب شخصيات مريضة بتهاجم السوري بلافتة عريضة؟ ممنوع السوري يمشي من هذا الشارع، بنحملك مسؤولية الماضي والمضارع. ليك بعرف انه صرخاتي ما حدا سامع. يا لبنان لا تنسي سوريا بحارب تموت، لما فتحت لك احضانها بلا تمنين ولا رموز. ما بعد فيكن حدا بخيمة ولا زليل، بس للاسف انتو شعب ناكر للجميل، بالتجريح كفاءة، لك بكفي ناخدكن انكشفت وراء. اخي السوري لا تحزن ولا تهتم، بكرة سوريا بترجع والعالم الواطي اكيد رح يندم. داعش مين والناس نايمة يابا، كل هذه الخلايا عبارة عن عصابة بتقتل وبتسرق بكلمة تكبير، وسوريا كلها بحالة تدمير. لك فيك تفهمني ليش؟ من المعارضة للجيش، انا الناطق باسم الشعب السوري. اخرجوا سوريا من ظلامها اللئيم، والله اشتقنا لريحة الجوري والياسمين. الغربة اهلتنا عذبتنا دمرتنا، من احبابنا حرمتنا. ايه يلي عم بتقاتل بسوريا بدك حرية، مشان الله فهمني مطالبك شو هي؟ هل الشارع حل القتل المسلم أم أن الظروف حللت لك أن تكون مجرم؟ سوريا رح ترجع أحلى من قبل، بس الشعب ناقصه شوية عقل. ارمي سلاحك دافع عن قضيتك بالسلام، ما في داعي للدم. أمهات سوريا من حزنها أولادها ما عم بتنام. بكرة الأيام جاية وريحة الياسمين رح بتفوح، لا تشفي قلب كل سوري مجروح. ارفع راسك لفوق ادعي للرب العالي، إيش كان حكام لتدمير سوريا ما حدا مبالي. بكفي ظلم خيانتكم ريحتها فايحة، صدقوني سوريا رح ترجع وهالدنيا عليكم رايحة. نهايتكم وسخة صورتكم صارت بشعة بساحة المرجع بالشام، رح بدكم الكم مشنقة. بحكيكم هالكلام وعنكم ماني سائل، انا فلسطيني سوري وولدت وانا هم جبال حامل. يعني من الاخر علقتكم صعبة، ربيت بدال الصدرية لابس شعبة، بدل القلم حامل روسية لحتى حارب الصهيونية. بس هلا صار دوركم يا اتباع الماسونية. فلسطيني سوري وافتخر لشرف هالكلام ما بتوصلوا لباع الدهر. ايه.